السلام ومرحبا بكم. أحمد فرشيشي معكم من سامسونج موبايل. اليوم نحب نوريكم ان بو كيلك مود دو بريد دو فوتو نتاع سامسونج نتاع دبليو بي 150 اف باش نحلو. دونك فوالا هنا cet appareil يخلينا نجمو نصورو plusieurs façons. وساعات اذا كان فيكو هو تنجم تكونكتي بيه ديريكتومون على الانترنت وريتها في توتوريال واحد اخر فيه des façons pour modifier directement les photos. تنجم تعمل فيو بانوراميك وتنجم تحط انكاسترومون تاع برشا تصاوروا مع بعضهم، وهذوما نحب نوريهم لكم انا. دونك لهنا باغ اكزومبل نجي نختار المود ماجيك فريم هذاك. هذوما نجم باغ اكزومبل ناخذ ليس 3 ميني هذايا نصورو، وفيه ان افي هاكا سي كوم سي سيتي ان تروك دو نتاع بير نويل. نجم نختار ان اوتر موديل جونغ كي نافيش في بلاصه لهنا سي كوم سي سي افيش في ان ايموبل، سي كوم سي سي ان تاغ على الحيط. حتى فما بليزيور تكستور حاضرين واحد نجم نصورهم. هذا سي ان مود. فما بريد دو في فراكسيوني معناها تو باغ اكزومبل باش نصور هذا جي انفي دو ميتر دو بيرسون بعاد على بعضهم باغ اكزومبل في نفس البلاصه. دونك لهنا صورت على اليسار ليس 3 باش نجي لهنا نصور النوت باغ اكزومبل ونبعد عليه شويه. دونك فوالا لهنا جو بوفي ميتر دو زوبجي ونجم حتى نبدل المود معناها جو بو ميتر جوسكا 3 ونحطهم فيرتيكال 3 فيرتيكال حاسيلو. دونك هذا في لو دوزيام مود. فما لي بعضو تصويره في التصويره. دونك نجي لهنا je vais prendre par exemple S3 mini وحده، بعد نجي لهنا نقولو اوكي هذا لاغيغ بلان برينسيبال، ونجي لهنا باش نختار الجالاكسي نوت هاكا باغ اكزومبل جالاكسي نوت نصورو وجي افواغ تصويره في التصويره. و جو بو موديفي لومبلاسمون تاع الكادر هو. دونك نحن نحطو على اليمين فوالا سي في. فوالا عندي التصوير انكاستري في التصوير. هذا سي ان اوتر مود. توا نعاود نرجع للمنيو برينسيبال وفما البانسو ارتستيك. بانتو ارتستيك يخليلي جو شوازي ديجا في دوطخ مود باغ اكزومبل لي في نتاع ليس 3 ميني هاكم تراو فيه مع كل تبديله نتاع مود. دونك لي زاماتور نتاع لي زيفي تنجم لهنا تصويره تخرجها سي كوم سورت دو تابلو. فما الفيلتر هذايا لو فيلتر دو فوتو فيه لي في مينياتور اللي يعمل لك اون بارتي فلو كانش في الوسط بركه لي نت. فما البانو فيرمي اللي اون ديغي دويره كحله دونك جو كخوا قاعدين تراو فيها بالكدا. فما لي زيفي اون ديغي دو البانسو ا لونكريم اللي ريناها قبيله، وهذا بانتور ا لويل ديسان. فما كلي زيفي اذا فما دي لوميير يقويهم هذا سورتو اللي يحبوا يعملوا برشا تصاور في الليل نجمو يلقاوهم. فما دي نوار بلون اشوري. فما كل يتخرج لك كتصاور كيما لي فوتو دو مارياج افيك ان ايفي هكايا كي بلون درا كيفاش. فما تصويره يلزمها تاخذ من اونغل كبير ماهيش ظاهره بالقدام، ما كتنجموا تشوفوا هكا التليفون اللي ديفورمي معناها كي نقربوا على اليمين ولا على اليسار يبخون ان بو كيلكو زونغل. فما هذا اون ديغي ان فيو فيلم بوين دو مي طون كلاسيك نوار بلون هذا كي مي اون فالور سولمون لي كولور فاتحين برشا والغيترو. ولهنا البريد دو فيو جينيرالمون زوم. هذايا في الفيلتر فوتو. فما زادا فيلتر فيديو معناها حتى هوني اون بو بروندر اون فيديو. دونك كيف on peut utiliser plusieurs modes ou presque une grande partie لهنا. المينياتور ديجا تلقاو فيهم برشا حاطهم انا على سور يوتيوب عشان تاع سامسونج تونيزي. دونك بريسك كل فيلتر جي تيستي كيلكو سكوند فيه فيديو وانتم بديتكم تنجموا تجربوهم وتسافو لا بين اذا كان تحبوا تعملوا حاجات مزيانين على الاخر كتصور سوفينير دو فواياج ولا غيرهم. وفما ليديتور دو فوتو
لهنا ça nous permet de باش تدور التصويرة تعمل لها ان فيلتر تقوي في اللومينوزيتي ولا تقوي في الكونتراست في الساتوراسيون des fois la modifier les couleurs on peut retoucher du visage ou correction تاع les yeux rouges وين فوا قلت لكم معناها هنا فيك يبدا واحد عنده كونيكسيون واي فاي ولا حاجه إن presque plus besoin d'avoir un PC ولا de télécharger تصور في بلاصه اخرى ويبدلهم و ويعاود يابلوديهم. Donc tout peut se faire directement من l'appareil photo au moment de la prise de la photo معناها من الاول تختار المود نتاعك ولا حتى من بعد avec l'éditeur de photo هذايا on peut appliquer les filtres اللي حكينا فيهم. هذا البانوراما مالوغوزمون عندنا في البيت مسكر دونك من هنا نعمل لكم في بانوراميك اللي هو تنجم تي بروندر 3 فوتو كل واحده من ان انجل على نفس البلاصه ومن بعد اوتوماتيكمون يلصقهم وحده ينجم يعطيك اون في بانوراميك. دونك هذا سا سي اون بارتي دو لاباري ميرفيو هذا W850 اف بورتون خرج بعضه شو اسمه الجالكسي كاميرا مي اون ميم طون هذايا سي مازال بقدرو كيما نقولوا. Donc voilà, يعطيكم الصحة وإن شاء الله on se retrouve pour une autre vidéo.